السلام عليكم حبايبي، اهلا بيكم النهارده في فيديو جديد. النهارده مع بعض هنتعلم برضو غرزه جديده وفكره جديده للبلوزه، الجاكيت، السكارف، مستطيل، حاجات كتيره جدا، وشال زي ما انت عايزه تقولي. في الغرز بتاعتنا مرنه وبسيطه جدا وسهله جدا لكل المبتدئين. تعالوا مع بعض خطوه بخطوه نعرف النهارده هنعمل غرزه النهارده ازاي. شايفين غرزه زي مربع، تمام، فراغاتها شايفين، تنفع شتوي وتنفع صيفي. هنعمل مع بعض غرزة النهاردة، هي مضاعفات العدد 12. تمام، هنعمل 12، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. نعمل 12 تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تمام، عملنا مجموعتين من مضاعفات العدد 12 زائد 7. تمام، هحط ايدي على اخر واحدة واعمل 7. 1 2 الاتنين 3 4 5 6 7. تمام، باخد الخيط وباجي عند الايدي ماسكة فيها مثبتاها، وبعمل عمود 1 2 3 4. غرزة السلسلة وسبت غرزة من تحت وعملت 4 تاني. 1 2 3 4. سيب 1 2 3 4 غرزة السلسلة. 1 2 3 4 بدخل فيها واعمل عمود. 1 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود بالشكل ده. وبعدين بعمل غرزة واحدة وغرزة من تحت وبعمل الأربعة بتوعي. 1 2 3 4. بعمل غرزة 2 غرزة سلسلة، 1 2 وفي التالتة هنا بعمل الغرزة بتاعتي اللي عملت بدايتها عملت نهايتها. تمام، ادي الشكل بتاعي اهو زي ما انتوا شايفين. بطلع بعدد سلاسل 1 2 3 وبلف الشغل. تمام، وباجي هنا في الغرزة اللي في النص اللي جنبي هنا وبعمل عمود. تمام، وبعمل 1 2 3 وباجي في الغرز هنا في الفراغ ده قبليه في 2 عمود، بعمل في العمود اللي قبل الأخير ده 1 والعمود اللي جنبه عمود، والفراغ هنا بعمل عمود بقوا كده وعمود تاني كده 4 عمود زي ما احنا شايفين. وبعدين بدخل في العمود اللي جنبه بعمل عمود، واللي جنبه كمان بعمل عمود. باخد 3 1 2 3 وفي الفراغ هنا بعمل عمودين 1 2 عمود. تمام، واعمل 1 2 3 واللي عملته هنا بكرره تاني في الجزء ده. باخد العمودين اللي قبل الفراغ 1 2 وفي الفراغ اللي هو الغرزة الواحدة بعمل 2 1
اتنين، والعمودين بعمل عمود وعمود تاني، واحد اتنين تلاتة. وزي ما بدأت هنا باتنين بنهي برضو باتنين. باجي انا بسيب ايه، انا سبت هنا كام واحدة، ادي اتنين، وهنا كمان سبت غرزتين، يبقى اربعة. يبقى هنا سبت اتنين وواحد اتنين، وبعمل في التالتة عمود، وفي العمود الاخراني هنا بعمل عمود. ركزي معايا، بطلع سوري، بطلع واحد اتنين تلاتة، وبلف الشغل بتاعي اهي. فوق الاتنين دول بعمل، اللي فوق الاتنين بعمل اتنين اهو السلسلة، وبعدين بدخل في الغرزة اللي جنبيها بعمل عمود، اوكي تلاتة، بعمل عمود تاني الغرزة اللي جنبيها، بقوا أربعة. تمام، بعمل واحد اتنين تلاتة، وفي الستة دول ادي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة، في الاتنين اللي في النص بعمل عمود وعمود. تمام، واحد اتنين تلاتة. باجي هنا بلاقي قصادي هنا ايه اللي فوق الفراغ عاملة اتنين. باجي هنا قبلي الاتنين دول بروح عاملة ايه، باجي قبليها بغرزتين بعمل اتنين عمود، واحد اتنين. تمام، وباجي في العمود ده بعمل عمود، في العمود اللي جنبه بعمل عمود، في الغرزتين بعمل الغرزة دي بعمل فيها عمود، الغرزة اللي جنبيها بعمل فيها عمود. واخدين بالنا؟ بكرر اللي عملته تحت هنا، دول بعملهم فوق دول. تمام، باخد تلاتة، واحد اتنين تلاتة، وباجي هنا في الستة دول واحد اتنين تلاتة بعمل عمود، واللي جنبه كمان عمود. تمام كده، واحد اتنين تلاتة. وزي ما بدأت هنا باربعة بسيب غرزة، وباجي هنا في الغرزة التانية بعمل هما 3 غرز، بعمل عمود، عمود تاني في الغرزتين دول، وفوق العمود بعمل عمود، وفي آخر سلاسل ال3 سلاسل بعمل عمود. تمام، بطلع واحد اتنين تلاتة، وبلف الشغل معايا. ادي الشكل بتاعي عشان ناخد بالنا من قبل ما ابدأ الشطر الجديد. واخدين بالنا الهرم ماشي ازاي؟ اهدي الهرم الاولاني انا عملت نص الهرم، يعني انا مكملتش لسه الهرم. هبدأ اعمل هرم جديد هنا، يعني في القاعدة بعمل قاعدة هرم بالشكل ده، وبطلع بيها بالشكل ده، وبعد كده ما بنهيها في الجزء ده نهاية الهرم. ببدأ قبل ما اعمل نهايته بعمل ايه، بداية هرم جديد زي ما انتوا شايفين كده. تمام، باجي هنا بعمل 3 بتوعي، وبعدين بعمل واحدة رابعة، وبعدين باجي في اخر 2 هنا بعمل 2 عمود، واحد اتنين. تمام، وبعدين بعمل في 3 دول بعمل عمود وعمود تاني. تمام، بالشكل ده باخد واحد اتنين تلاتة، وباجي فوق ال2 دول بعديهم، وباجي هنا بعدي فوقيهم بالايه، بالفراغ. هنبدأ مع بعض نكمل. معلش وقفنا شوية. هنيجي هنا على ال2 دول بنعمل فراغ، نسيب المنطقة دي فاضية. تمام، بنعدي فوقيها كده، وبنيجي قبلها بغرزتين بنعمل العمودين بتوعنا، واحد اتنين. تمام، نيجي على العمودين دول نعمل عمود والعمود التاني.
وبعدين غرزة سلسلة واحدة، نيجي العمودين الاخرانيين ندخل فيهم عمود وعمود تاني، والغرزتين هنا نيجي ندخل في الغرزة الاولانية ونعمل عمود، والغرزة التانية ونعمل عمود، 1 2 3، ونعدي فوق الاتنين بتوعنا دول، نعدي فوقيهم ونيجي قبليهم هنا نعمل غرزة تاني في اللي وراها عمود، وبعدين فوق العمود عمود، وفوق العمود التاني نعمل عمود زي ما عملنا. بنيجي ناخد غرزة واحدة اهي، ونيجي نعمل العمود بتاعنا فوق العمود. تمام بالشكل ده اهي. بدأنا نبني الهرم التاني، شايفين اهو بدأنا نبنيه اهو من تحت اهو لفوق زي ما عملنا هنا اهوت كده اهو، عملنا كده برضو هو طالع. تمام. وبرضو الفراغات بتاعتي بتبقى مظبوطة عشان قبل ما تحركي تاخدي بالك انت بتعملي ايه. تمام. احنا عملنا دلوقتي الجزء ده، بنطلع 1 2 3، بنلف الشغل وبنيجي هنا اهو في الغرزة اللي هي هنا دي بنعمل فيها عمود بالشكل ده. تمام. وبنيجي على الغرزتين دول وبنعمل فيهم عمود، 2 عمود بس كده، وبعدين نعمل 1 2 3، وبنيجي فوق الفراغ هنا ال3 سلاسل بنعمل عمود وعمود تاني، وبعدين 1 2 3، وبنيجي هنا في الفراغ دوت قبليه بنعمل العمود ده بنشتغله، والعمود التاني بنشتغله، ونيجي هنا في الفراغ نعمل عمود وعمود تاني. تمام. والعمودين اللي جنبهم نشتغلهم برضو فوق العمود عمود، فوق العمود عمود، 1 2 3، وبنيجي هنا زي ما عملنا فوق الفراغ دوت بنعمل 2 عمود، 1 2 و1 2 3، ونيجي هنا زي ما اشتغلنا في الاخر بناخد العمودين اللي في الاخر اللي هم دول، بنيجي ناخد عمود، 2 عمود، وفي الفراغ هنا في السلسلة اللي في النص بنعمل عمود، وفي العمود الاخراني بنعمل عمود، يبقى عشان يبقوا 4 عواميد بنطلع 1 2 3. وادي الشكل اهو بتاعي. بنبني العمود الهرم التاني بنبنيه واحنا بننهي في ده، واخدين بالنا؟ يعني احنا بنبني في 2 وبننهي في في بتاعنا اللي في النص، فبيطلع هنا 2 وهنا 1 وهنا 2 زي ما كانوا هنا 2 برضو. تمام. بنبدأ بعد كده لو هنكمل مع بعض بنلف الشغل وبنعمل هنا عمود تاني جنبيه العمود، بنعمل عمودين وبناخد 1 2 3، وفوق العمود الاتنين دول قبليهم بنيجي نعمل عمود في السلسلتين، عمود، والعمود اللي جنبه في السلسلة اللي جنبه عمود، نيجي نعمل في العمود عمود، والعمود تاني عمود بلفة، وفي السلسلة اللي جنبيها الغرزة عمود، في اللي وراها كمان عمود، وبعدين 1 2 3، وبنيجي هنا في الستة دول 1 2 3 4 5 6، بنيجي في النص هنا وبنعمل عمود، 2 عمود بس، واخدين بالنا؟ بنعمل 1 2 3، وبنيجي هنا برضو قبل ما نعمل بنيجي هنا اهو في الاتنين دول قبليهم بنعمل عمود،
2 عمود في الاتنين السلسلة اللي قبلهم، وبعدين نفس الحكاية عمودين فوق العمودين، والفراغ هنا سلسلتين برضو، ناخد في السلسلتين عمودين عشان احنا عاملين 3 سلاسل، 1 2 3، وبنيجي هنا بدأنا هنا ب2 بننهي في العمود الأخراني، والسلاسل ال3 بندخل فيهم بنعمل عمود. شايفين يا جماعة؟ انا اهو ببدأ 2 اهي، والسلاسل دي عملتهم ال6، وبعدين 2 وال6 دول بنكررهم، وبعدين 2 تاني. ببدأ برضو اعمل نفس الحوار دوت، بعمل اطلع 4، وبعدين فوق ال6 بقسمهم بنفس الطريقة هنا زي ما عملت هنا، بكرر الشغل بنفس الطريقة، باجي اعمل بنفس التكرار وبطلع بنفس الحوار زي ما عملت هنا. ببدأ اعمل هنا تاني، تمام، زي ما عملت هنا. ببدأ ال6 بقسمهم بالشكل ده، يعني بعمل هنا زي ما عملت بالشكل ده في الجزء دوت، بعمله هنا وبفضل اكرر بالشكل ده لغاية لما الجزء اللي انا عايزاه، السكارف او للشال او البلوزة زي ما انت عايزة. بإذن الله يكون الفيديو النهاردة مفيد ليكوا واستفدتم منه، وانا كمان عملت الجزء دوت علشان تبدأي تعرفي ان انت لما عملتي 12 بتبقى هنا دول مش 12، دول 24، تمام، 2 12، تمام. فانت لما تحبي هتبقى 1.5، او بنص نص الشغل بتاعك. لما تعملي 12 بيبقى نص الشغل، يبقى كده هو واحدة كده طالعة، تمام. فانت بتاخدي بالك ان انت ما تيجي تعملي ما تقلقيش خالص، الشغل هيتظبط معاكي. حتى لو عملتي نص واحدة زي بالشكل ده هتظبط معاكي لو انت حفظتي الغرزة. وانصحك لما قبل ما تعملي الغرزة لازم تشتغليها كويس وتحفظيها كشغل، كغرزة لوحديها، يعني تتقني عمل الغرزة قبل ما تعملي البلوزة، عشان تقدري بعد كده تقسمي لو او تنقصي للباط او تعملي الجاكيت. اي حاجه تقدري تنقيصات تقدري تعمليها بكل سهوله وبساطه لغايه لما تكوني حافظه الغرزه بتشتغل ازاي. فان شاء الله يكون النهارده الفيديو مفيد ليكم واستفدتوا حاجه جديده. وزي ما انتم شايفين ادي كميه ما عملتها طويله عشان السكارف او حاجه زي ما انت عايزه اهي بالشكل ده. هيبقى سكارف صيفي شتوي خفيف. محتاجة انت تحتاجي فيها شلتين صوف عشان تعملي سكارف عرضه 10 سنتي وطوله مترين مثلا او حاجة، فهيبقى الخيط متوسط السمك مش طويل قوي، مش قصدي مش سميك. والعرض السكارف بتاعك او الشال بيبقى 10 أو 15 سنتي، ويديكي مترين، يديكي طول هتديكي حلو جدا ومبتاخدش خيط كتير. وسهلة جدا وبسيطة. وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديوهات أخرى بإذن الله. مش دعوة حلوة ليك، دعوة حلوة منكم ليا بإذن الله في ظهر الغيب. ربنا إن شاء الله يتقبل منا ومنكم، وإن شاء الله يكون استفدتوا مني النهارده. ويا ريت مع بعض نكتب في التعليقات لو كنا استفدنا حاجة أو عملتوا حاجة من اللي أنا علمتها لكم النهارده. إلى اللقاء وشكرا ليكم كلكم.